حلف اتعمل من أكتر من 70 سنة علشان يواجه خطر الاتحاد السوفيتي، وحد حوالي 30 دولة قصاد المد الشيوعي من كتر الخوف منه. وفي طريقه ضم دولة ما كانش ليها لا في الطور ولا في الطحين، لمجرد إنها في الساحة الخلفية للاتحاد السوفيتي وأول حائط صد لأوروبا ضده. الإجابة تركيا. موقعها الاستراتيجي خلى ليها أهمية كبيرة بالنسبة للحلف، واسمها بقى يتحط في أي جملة مفيدة على الساحة الدولية، حتى لو هي كدولة ما كانتش كبيرة. تركيا كانت لسه بتحاول تقوم بنفسها بعد سنين صعبة من بعد خسارتها في الحرب العالمية الأولى وانهيار الخلافة وتطبيق النظام العلماني، وعلشان كده رضت إنها تكون بيدق من بيادق أمريكا على رقعة شطرنج أوروبا قصاد جيوش الاتحاد السوفيتي. ولو تفتكر يا صديقي في أزمة الصواريخ الكوبية، أمريكا كانت بتلعب ببيدق تركيا قصاد الاتحاد السوفيتي اللي كان بيلعب ببيدق كوبا، ودي عملنا عليها حلقة قبل كده صديقي، ارجع لها بعد ما تتفرج على حلقة النهاردة. المهم، بعد 50 سنة البيدق ده اترقى وعايز يبقى وزير، وبعد ما كان كل دور مواجهة الاتحاد السوفيتي وورثته روسيا، بقينا بنشوف تركيا بتشتري منها سلاح وبتنقل لها الغاز لأوروبا وبتلعب لمصلحتها. لا، وكمان عاملة مشاكل مع جيرانها وشركائها في الحلف زي اليونان وفرنسا بسبب أطماع نظام أردوغان اللي عايز ياخد أكبر من حجمه ويفرض سيطرته على اللي حواليه. وده كله زعل أمريكا وباقي دول الحلف، ناهيك بقى عن شقاوته مع دولنا العربية. الموضوع تطور وبقينا بنشوف بايدن بيضرب على ايد أردوغان وبيقول له عيب وبيوري له العين الحمراء كمان. وظهر كلام على ان تركيا ممكن تخرج بره الناتو مطروده والايد اللي حامياها هتترفع عنها. طب ده هيبقى تاثيره ايه على المنطقه وعلى النظام العالمي الجديد، خصوصا ان مهمه الناتو اتوسعت بسبب ظهور عدو جديد جاي بطوله اللي هو الصين. جهز كوبايه الشاي الجميله ورقه وقلم يا صديقي واكتب ورايا، لان الحلقه النهارده كبيره. تعال نعرف ونشوف حكايه الناتو وتركيا الاخوه الاعداء. بالمناسبه ايديكم معانا يا رجاله في المصادر، الله يبارك لكم. انا احمد سلامه زي الكتاب ما بيقول. 1945 انتهت الحرب العالمية الثانية بهزيمة هتلر والنازية على ايد امريكا والاتحاد السوفيتي وباقي الحلفاء. العدو المشترك اتهزم وجه ميعاد سيادة العالم، وكان الصراع محصور بين امريكا والاتحاد السوفيتي. اوروبا كانت مدمرة وبرلين مقسومة نصين بين الامريكان والشيوعيين السوفيت. الاتحاد السوفيتي كان يوم عن يوم بيكسب ارض، وافكار الشيوعيه كانت ترند وبتغزو كل الدول بما فيهم امريكا. وكل ما الايام بتعدي بنلاقي الشيوعيين بيوصلوا لحكم دول جديده مهمه زي تشيكوسلوفاكيا في سنه 1948 واكتر من دوله في امريكا اللاتينيه. امريكا لقت نفسها مش قادره على الاتحاد السوفيتي لوحدها، فكان لازم توحد الغرب بالكامل قصاده، وخصوصا بعد حصار برلين في يونيو 48 لما الاتحاد السوفيتي استعرض قوته وحاصر المدينه بما فيها القوات الغربيه، وقطع كل طرق المواصلات عنهم واي وسيله للوصول لالمانيا الغربيه اللي هي المفروض تحت سيطره الامريكان. فكان لازم وقفه لان العدو كبير ومحدش هيقدر عليه لوحده. ومن هنا جت فكره منظمه حلف شمال الاطلنطي او المعروفه اختصارا باسم الناتو. 12 دوله اجتمعت في واشنطن في سنه 49 ووقعوا على ميثاق تكوين الناتو كمنظمه عسكريه دوليه. مهمه الحلف هي تشكيل نظام للدفاع المشترك بين الدول الاعضاء ردا على اي هجوم من قبل اطراف خارجيه، يعني اللي هيجي على حد هيبقى بيجي على الكل. والعدو المشترك المقصود هنا هو الاتحاد السوفيتي. الحلف مع الايام كبر وضم لعضويته حوالي 30 دوله، بس اللي يهمنا منهم دلوقتي هي تركيا، واللي انضمت للحلف في اكتوبر سنه 1951 بسبب اهميه موقعها على حدود الاتحاد السوفيتي وكونها اول خط دفاع لاوروبا ضده. ومن هنا ابتدت علاقه تركيا بالناتو لمده سنين طويله، في معظمهم كانت العلاقه مستقره، وتركيا كانت ملتزمه بدورها على اكمل وجه كاحد بيادق امريكا في الحرب البارده لحد الثلاث سنين اللي فاتوا دول. والموضوع بقى مختلف شويه، وتعال نشوف ازاي. في يونيو 2019 الرئيس التركي رجب طيب اردوغان اعلن اكتمال اتفاقه مع روسيا على شراء منظومه الدفاع الصاروخيه اس 400، وقال كمان ان المنظومه هتوصل في يوليو اللي بعده. الكلام ده ما عداش بالساهل. بعدها مباشره القائم باعمال وزير الدفاع الامريكي شد مكتوب شديد اللهجه لتركيا. امريكا هددت بشكل واضح تركيا وحذرتها من استخدام المنظومه، وقالت انها هتحرمها من احدث الطيارات المقاتله في العالم اللي هي الاف 35. امريكا قالت ان تركيا كحليف في الناتو عليها مسؤوليات ما ينفعش تتخلى عنها، وانها بكده بتعرض تكنولوجيا الاف 35 للسرقه وبتسمح لروسيا بالتجسس عليها من خلال منظومه الدفاع اس 400. وخليني اقول لك ان التهديدات وصلت لحد طرد العسكريين الاتراك من امريكا ووقف تدريب الطيارين ومنع اي شحنات ومعدات عسكريه تروح تركيا وطرد تركيا من برنامج الصواريخ تماما. وكل ده غير العقوبات الاقتصاديه على الشركات ورجال الاعمال الاتراك.
الخطاب كان حاد بشكل كبير، واللغة المستخدمة فيه تعدت مراحل الدبلوماسية، وكانت مباشرة في تحذير تركيا لو ما سمعتش الكلام، لأنها حليف في الناتو وما فيش مبرر للي بتعمله، لأنها بسهولة ممكن تاخد منظومة صواريخ باتريوت الأمريكية. المهم، حدة الخطاب خلت المحللين السياسيين يشبهوه بخطاب قديم للرئيس الأمريكي الأسبق ليندون جونسون، واللي أرسله الرئيس الوزراء التركي عصمت إنونو سنة 1968. في الخطاب ده جونسون هدد تركيا بشكل واضح بخصوص أي محاولة لاجتياح قبرص بريا، وحذرها من استخدام أي أسلحة أمريكية في الغزو. جونسون كمان قال إن غزو تركيا لقبرص ممكن يخلق رد فعل قوي من الاتحاد السوفيتي ضد تركيا، وساعتها كل واحد مع نفسه، وأمريكا والناتو هيرفعوا إيديهم عن تركيا. وعلم على الحتة دي يا صديقي ب100 خط وحطها في دماغك. النتيجة ساعتها ان تركيا تراجعت عن غزو قبرص، وعصمت زار واشنطن في نفس الشهر علشان يهدي الاجواء. معنى اللي فات يا صديقي ان علاقة تركيا بحلف الناتو ما كانتش وردية على طول الخط، اوقات كتير كان فيها شد وجذب وبيوصل لحد العداء حتى لو ما ضربوش بعض، كل واحد بيلعبها بطريقته. زي مثلا القصة اللي هحكيها لك دلوقتي. في أكتوبر 2020 تركيا كانت خلاص اشترت الأس 400 بحوالي 2.5 مليار دولار، بس مش عارفة تعمل بيها إيه، وبتصدي في المخازن لأنها خايفة من رد فعل أمريكا. وبعد تفكير الإدارة التركية قالت ترمي حجر في المية الراكدة كده وتختبر رد فعل الأمريكان هيبقى عامل إزاي. تركيا عرضت على تلفزيونها الرسمي فيديو لأحد الهواة بيصور عملية اختبار إطلاق صاروخ خاص بالأس 400 في منطقة البحر الأسود، واستنت هيكون في رد من أمريكا ولا لأ. وفعلا بعدها بأيام وزارة الخارجية الأمريكية أرسلت خطاب شديد اللهجة لتركيا. أمريكا حذرت لو تأكدت إن اللي في الفيديو محاولة رسمية لنشر الصواريخ مش مجرد لعب عيال، يعني مش هيحصل كويس. ملخص الخطاب بمنتهى البساطة: انت اشتريت الصواريخ، بس لو راجل انشرها على الأرض. أنا فاهم إنك ممكن تكون مستعجب بخصوص اللهجة، وممكن تفتكر إني بترجم غلط، فخليني أزيدك من الشعر بيت. في أكتوبر 2019 البيت الأبيض كشف عن خطاب رسمي أرسله الرئيس الأمريكي دونالد ترامب لأردوغان. الخطاب كان بخصوص اجتياح تركيا للشمال السوري بعد انسحاب أمريكا منه، وهجمتهم على قوات سوريا الديمقراطية ذات الأغلبية الكردية واللي تعتبر حليفة لأمريكا. الاجتياح ده كان بيحصل في نفس الشهر. المهم، لما تقرا الخطاب هتلاقي ترامب بيقول لاردوغان: انت مش عايز تبقى مسؤول عن ذبح الابرياء، زي ما انا برضه مش عايز يتقال عليا المسؤول على انهيار الاقتصاد التركي بالكامل. فهمني يا اردوغان؟ وانا الخطاب وهو بيقول له دون بي تاف جاي، يعني ما تعملش فيها جامد، وقال له كمان دون بي فول، يعني ما تبقاش احمق. ومش عايز افسر اكتر من كده بقى، وتقدر تتاكد من المصادر يا صديقي. واوعى تنخدع محترم وتعتقد ان لهجه امريكا مع تركيا كانت متوقفه على مين اللي بيحكم، اللي هو كان ترامب ساعتها. بالعكس، في نفس وقت الخطاب اللي حكيت لك عليه كانت الانتخابات الامريكيه والعه بين ترامب الجمهوري وبايدن الديمقراطي. واثناء الحمله الانتخابيه بايدن كان دايما بيتوعد اردوغان وبيقول عليه ديكتاتور، لا وكمان بيتهم ترامب انه بيتساهل معاه، وانه لما يحكم هيبقى في عواقب لو ما التزمتش تركيا وادت دورها كعضو في حلف الناتو زي الكتاب ما بيقول يعني. وعلشان كده لقينا بايدن بعد ما استلم الحكم ب3 شهور، وبالتحديد في ابريل، اعترف بمذابح الدوله العثمانيه ضد الارمن، وانها كانت جريمه تطهير عرقي. وزي ما انت عارف يا صديقي ان موضوع الارمن ده شائك جدا بالنسبه لتركيا، وبيسبب لها حساسيه شديده وحرج، لانه بيثبت عليها وصمه كبيره بتحاول تنفيها في كل المحافل الدوليه، واي حد بيحب يضايقها عموما بنلاقيه بيبروز لها القضيه دي، زي فرنسا وايطاليا لما اعترفوا بيها في 2019. وساعتها حصلت ازمه دبلوماسيه بينهم مع تركيا وسحب للسفراء، والموضوع كان ممكن يوصل لقطع علاقات، بس اتلم الحمد لله. اللي فات ده بقى كوم، واللي جاي ده كوم تاني خالص، لان اللي حكيته لك يا صديقي ممكن حد يعتبره مجرد اختلاف في وجهات النظر بين تركيا ودول الحلف، وخصوصا فرنسا وامريكا. تركيا واردوغان بمعنى اصح شايفين المصلحه في حته، والناتو شايفها في حته تانيه خالص. يعني ممكن المشاكل تتحل لما يقعدوا على ترابيزه واحده ويرجعوا يتفاهموا لما تحصل تنازلات، بس لما الموضوع يوصل لاعتداء تركيا على دوله من دول الحلف بشكل مباشر، يعني هنا بقى لازم يبقى في وقفه. وتعال نجيب الموضوع من اوله. غاز الشرق المتوسط، مغارة علي بابا ومليانة كنوز. في 2010 هيئات المسح الجيولوجي المختلفة أعلنت إن في ما بين 122 ل 345 تريليون قدم مكعب من الغاز في المنطقة.
ثروة تكفي كل احتياجات دول شرق المتوسط وتصدر كمان. عيون العالم كله فتحت عليها بعد اكتشاف حقل ظهر المصري في 2015، واللي بيمثل أكبر اكتشاف للغاز الطبيعي في البحر المتوسط بالكامل. من ساعتها ظهرت اكتشافات كبيرة في معظم دول شرق البحر المتوسط. تركيا شافت كل ده وكانت عايزة نصيبها من التورتاية، وخصوصا إنها دولة فقيرة في مصادر الطاقة وبتستورد بحوالي 41 مليار دولار بترول وغاز سنويا، يعني في أمس الحاجة لاكتشاف. بس أردوغان ملوش حق قانوني، لأن طبقا لقانون البحار كل دولة لها الحق إنها تنقب عن الغاز في المية بتاعتها، واللي طولها بيتحدد من أقرب نقطة في الساحل بتاع البلد دي لحد حوالي 200 ميل بحري جوه البحر أو المحيط. المساحة دي بتتسمى المنطقة الاقتصادية الخالصة، بشرط إنها ما تتعارضش مع المنطقة الاقتصادية الخاصة بدولة تانية، وساعتها التقسيمة بتختلف وغالبا بتتقسم بالنص. وهنا كانت المشكلة. المنطقة الاقتصادية الخالصة التركية محدودة، وده بسبب وجود جزيرة قبرص وجزر اليونان بالقرب من السواحل التركية، يعني ملهاش حق إلا في شريط صغير بعرض السواحل التركية. وبالتالي أردوغان كان بيدور على طرق تانية يتحايل بها على القانون ويوسع المساحة اللي يقدر ينقب فيها، وبدأ بقبرص محترم. قبرص صديقي معروف إنها ديموغرافيا مقسومة نصين، نص من أصل يوناني في الجنوب ونص من أصل تركي في الشمال. النص اللي في الشمال عاملين لنفسهم دولة اسمها الجمهورية التركية لشمال قبرص، ومحدش معترف بيهم إلا تركيا. أردوغان استغل الحوار ده ولقينا في مايو 2019 بينقب عن الغاز في السواحل القبرصية، واللي بيكلمه بيرد عليه وبيقول له إنه بينقب في مياه قبرص الشمالية، بس برضه ما لقاش اللي في دماغه فدور في حاجة أكبر. وهنا ابتدت مشاكله مع اليونان. بس اليونان مش زي قبرص يا صديقي، لأنها عضو في حلف الناتو. في نوفمبر 2019 أردوغان عمل اتفاق ترسيم حدود بحرية مع حكومة الوفاق الليبية المنتهية صلاحيتها عشان يحاول يضمن لنفسه مساحة اقتصادية أكبر ويتعدى على حقوق الجزر اليونانية اللي ما بينهم وكأنهم مش موجودين. وبالفعل الاتفاقية زودت مساحة المنطقة الاقتصادية التركية بنسبة 30%، وبدأ فعلا ينفذ خطته. وبدأت سفن التنقيب التركية المحمية بالبحرية تخترق المياه اليونانية وتحاول تلاقي الغاز في بحر إيجا وبالقرب من جزيرة كريت اليونانية. اليونان ما سكتتش ورفعت حالة التأهب في الجيش وأرسلت سفنها العسكرية عشان تمنع الأتراك. والمشهد تطور لحد ما لقينا السفن العسكرية التركية واليونانية واقفين قصاد بعض، والموقف على وشك الاشتعال في بداية 2020. وهنا كانت بلفاية القصة، لأن اليونان جزء من الحلف، والمعروف إن أي اعتداء عسكري على أي دولة في الحلف معناه الاعتداء على الكل، فلازم كل دول الحلف تدافع عنه. طب لما يكون الاعتداء من دولة من جوه الحلف نفسه يبقى ايه الحل؟ هنا كانت المعضلة، ولقينا مواقف مختلفة من الدول الكبيرة أعضاء الحلف. ألمانيا دعت اليونان وتركيا إنهم يتفاوضوا، فرنسا دخلت من غير ما تتفاهم، وفي فبراير 2020 بعتت حاملة الطائرات شارل ديجول للمياه اليونانية كإنذار قصاد البحرية التركية. إيطاليا كمان كان ليها نفس الموقف الفرنسي، ولقينا مناورات عسكرية بحرية بتقوم بيها فرنسا وإيطاليا مع اليونان قصاد السفن التركية. ولما الموضوع تصاعد والأزمة كانت على وشك الاشتعال في صيف 2020 لقينا أمريكا نازلة بتقلها وبعتت 12 سفينة حربية منهم حاملة الطائرات النووية ايزنهاور. السفن دي اتجهت لجزيرة كريت وقامت بمناورات عسكرية مع اليونان على حدود منطقتها الاقتصادية، والموضوع هدي بعد كده. بس موقف دول الناتو من تركيا ما هديش، وبدأنا نسمع كلام كتير يخص إعادة تقييم دور تركيا في الحلف، وإن وجودها بيقلل من قيمة الحلف. ولقينا سياسيين أوروبيين وأمريكان بيتكلموا عن ضرورة طرد تركيا من الحلف. بس هل ده ممكن يا صديقي؟ هقول لك إن مفيش آلية تقدر تعمل كده، لأن مفيش سابقة حصلت قبل كده شبه الحالة دي. سنة 1949 لما اتمضت اتفاقية الناتو في واشنطن دي سي ما كانش فيه أي بند ينظم عملية إخراج أي دولة عضو في الحلف، مفيش غير البند رقم 13 واللي بينظم عملية خروج دولة من الناتو، بس ده لما تكون هي اللي عايزة تخرج يا صديقي. ولو حاولوا يعدلوا ميثاق الحلف علشان يخرجوا عضو منه لازم التعديل يتم بموافقة كل الأعضاء بما فيهم تركيا. يعني إخراج تركيا من الناتو هيبقى صداع روتيني وصداع قانوني وكمان لوجستي، لأن تركيا فيها قواعد عسكرية كتير بتستخدمها قوات الحلف وأمريكا بالأخص، زي قاعدة إنجرليك وقاعدة إزمير. وعلى فكرة دي القواعد اللي تم استخدامها لضرب العراق.
بس برضه ارجع واقول لك ان اخراجها مش مستحيل، ده لو ارتكبت تركيا الافعال اللي تستدعي ده. بس السؤال هنا بقى يا صديقي، هل اصلا هناك احتماليه لطرد تركيا من اساسه، ولا وجودها شر لابد منه؟ هقول لك يا صديقي ان في خلال ال20 سنه اللي فاتوا دول من بدايه القرن ال21 وتركيا لقت نفسها بتلعب دور محوري في المنطقه، يمكن هي ما كانش ليها يد فيه، واهميتها بالنسبه للناتو والامريكا بالاخص زادت، وخصوصا مع تصاعد نجم بوتين وقدرته انه يرجع روسيا لقوه كبيره من تاني على الساحه الدوليه. يعني فجاه امريكا والناتو لقوا مارد بيظهر من تاني من تحت الرماد بعد ما كانوا قضوا على الاتحاد السوفيتي في التسعينيات وافتكروا ان الجيم انتهى. تقوم روسيا عامله كامباك فترجع اهميه تركيا من تاني بالنسبه لهم عشان تواجه الروس، وهو ده السبب الاساسي اللي اتعمل عشانه الحلف. وعشان كده شفنا امريكا او بالاخص بايدن بيبعت مدمرات وسفن عسكريه للبحر الاسود بالقرب من السواحل الروسيه عن طريق تركيا، فاكبر انتشار عسكري امريكي في المنطقه دي من سنين طويله. والكلام ده حصل في فبراير اللي فات بعد ما بايدن مسك بايام، وكانه بيقول لبوتين ان ايام ترامب خلصت ومفيش تساهل تاني معاك. هتقولي طب يا سلامه، ما انت كنت بتقول ان تركيا وروسيا بقوا اصحاب، يعني المفروض الناتو يطردها. هقول لك لا يا صديقي، انا قلت تركيا راحت اشترت صواريخ من روسيا، وقبل كده في حلقات سابقه قلت لك ان بينهم مشاريع انابيب غاز، بس ده مش معناه انهم حلفاء. في ال5 سنين اللي فاتوا بس تركيا وروسيا كانوا على طرفي نقيض، وتقريبا بيحاربوا بعض عن طريق عملاء في ازمات كتير، زي موقفهم ضد بعض في الازمه السوريه والحرب الاهليه الليبيه وحرب ارمينيا واذربيجان. دي سياسه يا صديقي، ممكن عادي نبقى حبايب في حاجه واعداء في حاجه تانيه، واللي في القلب دايما بيفضل في القلب، بس المصلحة هي اللي بتسوق. وافتكر معايا صديقي مشهد أردوغان لما بوتين سابه على الباب وصوره وهو مستني وذاع الفيديو على قنوات روسيا الرسمية، ودي حركة ما تتعملش بين دول بتحترم بعضها. يعني من الآخر تركيا ملهاش إلا حضن أمريكا. تاني حاجة مهمة في العلاقة بينهم إن أمريكا دلوقتي بتحاول تكون جبهة واحدة قصاد التنين اللي جاي من الشرق اللي هو الصين. يعني الصين ماشية في طريقها ومتوقع لها في خلال 10 سنين إنها تكون أقوى اقتصاد في العالم واكبر قوه عسكريه، يعني هتكون قوة عظمى جديدة. والامريكان عارفين ان ده امر جاي لا محالة، وعلشان ما تكونش الصين هي القوة العظمى الوحيدة لازم يبقى فيه تحالف قوي يقف قصادها، والناتو هو الحلف ده. فامريكا مش هتسمح بشوية مهاترات من اللي بيعملها اردوغان تعمل شرخ في الحلف. وارد تسألني وتقول لي ايه العمل؟ امريكا هتعمل ايه مع تركيا لو فضلت على نفس الحال؟ هقول لك عشان اجاوبك ونحط سيناريو للمستقبل لازم نرجع بالتاريخ شويه يا صديقي. سنه 1974 البرتغال حصل فيها انقلاب من اليساريين واتغير النظام الجديد كان معادي للحلف وما كانش بيسمع الكلام. ساعتها قادة الحلف كانوا بيناقشوا فكرة طرد البرتغال، بس لقوا طريقة أحسن وهي فرض العقوبات الشديدة وتعليق مشاركة الدولة في أنشطة الحلف لحد ما يتغير النظام وتيجي الحكومة اللي تلتزم بمسؤولياتها كحليفة في الناتو. وده اللي بيعملوه دلوقتي مع تركيا، وفي انتظار 2023 اللي هيتعمل فيها الانتخابات العامة التركية، وطبقا لاستطلاعات الرأي من 2019 أيام حكم أردوغان معدودة. ولو حصلت انتخابات دلوقتي حزب العدالة والتنمية مش هياخد أكتر من 35% بس. نظام أردوغان خسر تقريبا كل المدن الرئيسية في تركيا لصالح المعارضة في آخر انتخابات محلية اللي هي كانت في 2019، زي أنقرة العاصمة وإزمير واسطنبول يا صديقي ليها أهمية خاصة لأن حزب أردوغان سيطر عليها لمدة ربع قرن، وأردوغان نفسه كان عمدتها قبل ما يبقى رئيس وزراء، ودي اللي قال عنها من يفوز باسطنبول يفوز بتركيا. والسؤال هنا بقى، هل الناتو هيخسر تركيا عشان أردوغان ولا يخسر أردوغان ويحافظ على تركيا؟ واعتقد ان احنا هنتفرج على احلى سيناريو الرئيس دولة وهو بيروح، وكله بما يرضي الله على فكرة. بمعنى هل نضحي بالجنين عشان الام ولا بالام عشان الجنين، ولا نموت الدكتور عشان سمعة المستشفى؟ اتشرف بمتابعتكم لقناة زي الكتاب ما بيقول على اليوتيوب وعلى الفيسبوك بنفس العنوان. اشوفكم بخير.